العفو من الله، وين هالليمون الحامض كله؟ ولك امبارح كانت هالشجرة مليانة يا الله، والشجرة اللي قبلها ما عاد فيها، وهاكي ما عاد فيها. لك من يسرقوا الليمون يا الله؟ يعني ما هو هالسعر تينسرق. معقول النمل ما يجروا لك الا الليمون الحامض؟ مستحيل، لا في نمل بالشتوي. يا لطيف، جباري بدي ليموني مشان تعصر على الشوربة. بدي اضطر اشتري كيلتين ليمون، شو بدي اسوي؟ ولا تعال اشتري لي كيلتين ليمون، تعال. تعال عندي ذنبي. وسعت عدا وشحر على قرعتكن، انا ما قل في إنا بالموضوع. وليش مفقود الليمون من البلد ومقطع من كل المحلات؟ طيري طلعوا انتم ما تقلدوا لي هذا تبع شو اسمه، المسلسل تبع جابر سابر زابر، ما تقلدوا شي، ما تعطروا بعطر الليمون وشي ما تقرطوا لي فيه. ولك شو انتم مصيري انقلعوا من النات والليمون، اعطينا لابو اللي باعكم عرس ليمون وما ليمون. الله يسامحك يا تيم حسن، خربت لنا بيتنا يا رجل، انقطع الليمون من البلد. الله كبر، ما كانت البطاقة الذكية موجودة كان صار عليه الليمون، صار كي راح توصل كيلته للمليون يا رجل. الشوربة ما بقى ما نلاقي نت ليمونة نزلة، محرم عليك.